دونك هذه هي لا كوريكسيون ديالنا كيف ما كتشوفوا. باردون انا درت هذه الحلقه ديال لا فاكتوراسيون ديستانغي يعني مقسمه، غير باش تقراو مزيان لو كا ديال ليكزامان وتقراو مزيان دوك لي زافونس اللي هما لي بهاد لي فاكتور هادو اللي عندهم صله بهاد لي فاكتور، عاد دوزو لا كوريكسيون اللي هي ديتايي داكور بوحدها. دونك هاد الحلقه ديال لا فاكتوراسيون راه مجزئه القسمين داكور. الوغ بسم الله. بالنسبه لا فاكتور ديال نيميرو 43 داكور، دي ضروري ديروا النيميروطاسيون ديال لا فاكتور ولا دات ديالها داكور. المونطون بروت هو 100,000 درهم، حصلنا عليه ضربنا 200 متر فوا 500 درهم ولقينا هذا المونطون بروت داكور. المونطون بروت يعني ماشي الخالص داكور، اللي مازال غنحيدو منه الغوميز و اكسيتيرا. بالنسبه لا غوميز هي الاولى 10% غنضربوها في 100,000 غنلقاو 100,000 درهم، غنلقاو 10,000 درهم ونحيدوها منها. المونطون ولا النت كوميرسيال غنلقاو 90,000 درهم داكور. ومن بعد غنحيدو ليسكونت اللي هو ديال 2%. كيفاش غنلقاو هذا المونطون ديال 2%؟ غنشدو ديك 2% غنضربوها في اخر مونطون اللي هو النت كوميرسيال باردون اللي هو 90,000 درهم وغنلقاو 1800 درهم داكور. ومن بعد غنحيدو هاد 1800 درهم غنحيدوها من 90,000 درهم وغنلقاو النت فينونسيي ديال 88,200 درهم داكور. ومن بعد غنزيدو تي في ا اللي هي 20%. كيفاش نحسبوا تي في ا؟ اذا غنشدو هاد 20% غنضربوها فاش غنضربوها في 88,200 درهم داكور. وغنلقاو هاد 17,640 درهم وغنزيدوها باردون على هاد لو مونطون اللي هو النت فينونسيي داكور. ومن بعد غنحيد الا فوا غنحيد لافونس داكور اللي انا بلاتي نشوف لوبيراسيون ديالكم الاولى ريسبسيون دو فاكتور داكور اللي انا خلصت داكور، حيت درت واحد لافونس ديجا ديال 5,000 بالنسبه للفورنيسور ديالي، واحد لافونس ما يمكنش ليا نعاود نخلصها عاوتاني في لا فاكتور داكور. دونك نزيد تي في ونحيد لافونس اللي عطيتو وغنلقى النت ابي اللي خاصني نخلص المونطون اللي هو 100,000 باردون. le montant net à payer أيه هو هذا 100,840 درهم داكور. هذا هو المونطون اللي خاصني نخلص. وهذه هي البريزونطاسيون ديال لا فاكتور نيميرو 43. ندوزو داكور الفاكتور اللي حداها نيميرو 415. بالنسبه لو مونطون بروت ديالها هو 200,000 درهم داكور. لا ريميز 5% لقينا 10,000 درهم. نت ماشي بالترتيب داكور، حيت الريميز هنايا حتى هنا الريميز هو الاول. نت باش يعطيكم لا نوت كومبليت ديالكم نت كوميرسي غنلقى كوميرسيال غنلقاو هو ملي غنحيد هاد 10,000 غنحيدها من 200,000 غنلقى 190,000 درهم داكور. من بعد غنحيد ليسكونت اللي هو 2%، غنحيد 3,800 درهم غنحيدها من 190,000 داكور. غنلقى النت فينونسي هو 186,200 درهم داكور. من بعد شي الترتيب ضروري، هذا الترتيب هذا التخياج هذا تحترموه. من بعد غنزيد البور فورفيتير داكور اللي هو 1000 راه عاطينكم في لي زينونسي وبين المعطيات داكور. وغنزيد هاد 1000 على النت فينونسي، ديما المونطون الاخر هو اللي كنزيد عليه ولا كنقص منه. غنزيد 1000 وغنزيد تي في ا ديال 20% من هاد النت فينونسي. غنضرب 20% في هاد النت فينونسي اللي هو 186,200 درهم وغنلقى 37,440 داكور. دونك نزيد هاد المونطون ديال 1000 ونزيد المونطون ديال تي في ا ونحيد لافونس داكور، حيت ديجا نشوف لوبيراسيون عاوتاني الفونت، حيت ديجا الكليون ديالي عطاني واحد لافونس ديال 6,000 ما يمكنش لي يعاود يخلصها ولا نديرها ليه في لا فاكتور ديالو. دونك نزيد البورفوفيتير نزيد التي في ونحيد لافونس اللي عطاني وغنلقى النت ابي هو 218,640 داكور. دونك هذه هي البريزونطاسيون ديال الفاكتور نيميرو الثانيه ديال نيميرو 415. بالنسبه للتروازيام فاكتور كيف ما كتشوفوا هي فاكتور نيميرو 617 النيميرو ديالها 617. هذه اوبيراسيون، هذه فاكتور ديال لاشا حيت جايه من اوبيراسيون ديال لاشا بيان سور. المونطون بروت ديالها هو 300,000 درهم. بالنسبه للريميز 5% لقينا 15,000 درهم. راه وريتكم كيفاش حسبوه. كنحيدو من المونطون ديال 300,000 درهم كنلقاو النت كوميرسيال ديال 280
5000 dirhams. غنحيدو ليسكون ديال 2% اللي هو 5700. غنحيدو من هذا لو مونطون ديال 285000 درهم. غنلقاو النت فينونسيي هو 279300. من بعد غنزيد البور فورفيتير ديال 10000. ومن بعد غنزيد المونطون ديال الفري دانستالاسيون اللي هو 20000 درهم. وهادشي الترشيب البور فورفيتير. هاد الفري دانستالاسيون يعني راه فيها كاع لي كا تقريبا هاد لي فاكتور هادو ثلاثه اللي درت لكم. دونك البور فورفيتير 10000 درهم، الفري دانستالاسيون 20000 درهم بلس تي في ديال 20%. اتونسيون من المونطون ديال النت فينونسيي اللي غتعطينا 61860 داكور درهم. غنحيد لافونس اللي عطيت انا لهاد الفورنيسور اللي باع لي هاد لا ماشين ديال 40000 درهم حيت ما يمكنش ليا نخلصها. داكور دونك الفورنيسور هو اللي صاوب هاد التي في هادي. دونك خصو يحيد اللي كيبيع ديما هو اللي كيصاوب تي في الفاكتور دونك خصو يحيد لافونس اللي عطيتو انايا ديال 40000 درهم. ونلقى النيت طابي من بعد ما نزيد ونقص. نلقى النيت طابي اللي خاصني نخلص انايا المونطون ديالو ديال 331160 dirhams. D'accord, donc هذه البريزونطاسيون ديال الفاكتور نيميرو 617. وبالنسبه للتروازيام وهي لا ديرنيير راه فيها تقريبا كاع لي كا ديال الفاكتوراسيون، الغوميز، لاسكونت والبور فورفيتير وفي دانستالاسيون تي في ا لافونس والاشا والفونت. دونك ها نتوما شوفوا كيفاش درت لكم انايا الحلقه هاد الحلقه اللي هي رقم 16 باش تعرفوا باللي راه ما ناسيكمش. واخا ما عنديش الوقت راه ما ناسيكمش، درتها سون مونتاج هكذا. ما تنسوش دعمونا كيف قلت لكم. وإلا هانتوما كتشوفوا قدام حتى الجورنال ديال هاد ليكزامان راه وجدتو. المهم الا بغيتو حتى الجورنال عندكم مشكل فيه قولوها ليا. وما تنسوش دعمونا، انفيتو لي زامي ديالكم، بارطاجيو هاد الحلقه اللي درت لكم دابا باش كلشي يستافد. بارطاجيوها عندكم ولي جروب اللي ديالكم اللي كتعرفوا باش كلشي يستافد. ودعموا القناه ديالكم. ما تنساو انفيتيو لي زامي ديالكم وما تنساوناش من صالح الدعاء. كان معكم نادر بروف دي كور سوتيان. ما تنساولاش مصالح الدعاء. لو ترافاي كي في لا ديفيرونس. السلام عليكم.